الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب تكونوا بخير دايما. أسأل الله لي ولكم السعادة في الدنيا والآخرة. الرسم سهل لو اتبعنا الخطوات الصحيحة. بشارك معاكم هذه الخطوات، انتبهوا جيدا ولاحظوا بأي شيء نبدأ. بنبدأ بالسماء، بنبدأ بالبعيد ثم الأقرب فالأقرب. عملنا السماء بلونين، لون غامق ولون فاتح، وحطيناهم وبسرعة دمجناهم في بعض هكذا لكي نبدأ بعد ذلك بالأقرب نسبيا. هذه المجسمات البعيدة وهذه التلال، ثم بعد ذلك المساحات الخضراء. منظر سهل وبسيط ورائع. منظر الخضرة والنباتات والمساحات الخضراء من المناظر المبهجة التي تعطي الطاقة الإيجابية. لماذا وضعنا الأخضر الداكن في هذه الجزئية؟ لأنه هيكون في الظل تحت الشجر اللي هنرسمه بإذن الله تبارك وتعالى. الجبل الأخضر أو التلة الخضراء العالية دي بنعملها، بننشئها، لأنها في الحقيقة يعني إيه؟ يعني ورا الشجر. فكما اتفقنا بنرسم الأبعد ثم بعد ذلك الأقرب. حطينا اللون المبدئي ونبدأ نضرب الضربات اللي هي الملامح، أضواء في بعض الأماكن المرتفعة فتظهر. ونكمل المساحة الخضرية، ولما الجزئية دي ارتفعت ادينا لها لون أفتح زي ما شفنا علشان يحدث التباين اللي احنا شايفينه ده. ملامح مبدئية ثم بعد ذلك تأخذ ملامح تفصيلية، وحتى الجزئية اللي بين الطريق والمساحة الخضرية عملناها هكذا باللون الجملي أو البني الفاتح، وحطينا جسر الظل حددنا بيه المساحة الخضرية ولسه هنرجع له تاني. وظلال الشجرة لسه نرسمه. بنعمل الظلال الأول لون زيتي غامق، وبرضو الجزئية دي هيطلع فيها برضو مجموعة شجر اللي على اليمين دي. حطينا الظلال مبدئيا برضو، وبعد ذلك باللون الأفتح بضربات بعرض الفرشة هكذا. وكلما صعدنا للأعلى كلما ازدادت الإضاءة، فتحنا اللون أكتر. والظل طبعا منتشر في العمق، أعلى ظل، وكلما خرجنا للضوء كان اللون أفتح. حتى الجزئية من الأسفلت أو الطريق، الجزئية دي تحت الشجر هنخليها مظللة برضو، ونفتح بقية الطريق، نضيء بقية الطريق. وكأن الظل على الطريق في هذه الجزئية ظل الأشجار اللي هنعملها بإذن الله. سقان الأشجار بسرعة، مجموعة أشجار جنب بعضها. هذا السقام باللون برضو البارد نسبيا في الظل، وهذه التفريعة. والآخر هنزود الإضاءة على أطرافه فهيبدو واقعي جدا وهيبدو مجسم. ده لون مبدئي. والسقان البعيدة بتكون رفيعة شوية وأدق، نراعي البعد. الأشياء البعيدة بتكون اللون ضعيف مش قوي، والأحجام صغيرة. من فوق حطينا الإضاءة العالية جدا
علشان نبدأ نحط الإضاءة الأقل وندمجهم في بعض، ولكن بضربات كي تبدو وكأنها أوراق وأغصان. ولكن حطينا الإضاءة المرتفعة جدا فوق خالص علشان تدينا الإضاءة الملفتة دي، والظلال تحت محافظين عليها. ولاحظ شيء مهم جدا، كل ما بنزل لتحت كل ما بخلي اللون أخضر وبخلي اللون أغمج أكتر. الضربات فوق بتكون بالفاتح، كل ما نزلنا تحت كل ما كانت الضربات تاخد اللون الأغمق شوية. بعض الضربات العرضية وكأنها يعني الحقول والتباين بين الحقول وبعضها، وهنا هيظهر الأمر ده أكتر واضح في المساحة الخضرية القريبة دي. بنحددها الأول باللون الفاتح، وبلمسة سريعة كده بلون زيتي غامق شوية هندي جسور ظل بين كل شريحة والأخرى. الشرايح تقريبا اتضحت اهي، ولكن ساعة ما نحط جسر الظل بينهم وبين بعض هتتضح بسرعة جدا كما سنرى بإذن الله. ضربات مائلة في الناحية الشمال لأن ده مرتفع، فالضربات مناسبة لطبيعة المساحة دي. وكما قلنا وكما تعودنا بنتنقل بين العناصر وبعضها وندي الملامح شيئا فشيئا. فاتح من الشمال وانا رايح ليم الشجر، بحافظ على الظل اللي انا حاطه علشان يكون فيه الضوء والظل اللي بيعمل التباين. شفت تحت الشجر خليت اللون غامق شوية، خليت اللون الأخضر غامق شوية، وهذا جسر الظل اللي بين الشرائح وبعضها. الشرائح الخضرية جسور الظل بتحدث تباين في الحال اهي، وبجسور الضوء أيضا علشان يزداد التباين، لكي يزداد التباين. شفت جسر الظل اللي أنا بحطه ده بين الأرض، بين المساحة الخضرية والأرض الفاضية، وبين الجسر والحتة الجزئية اللي ما فيهاش زراعة اللي لسه هي رملية، حطينا ظل وهنحط عليها ضوء برضو، فيحدث التباين معاك شيئا فشيئا. خطوات مهمة نركز فيها ونحفظها علشان تمارس وانت مرتاح ما تكونش محتار. ادي الضوء حطيناه اهو، وننشف الفرشة او فرشة تانية ونبدأ نوزع الضوء اللي احنا حطيناه ده سواء على عيدان النباتات او على الارض. الاسفلت بان والمساحة الفاضية اللي من غير زراعة بانت الارض، وادي الاضاءة في الجزئية دي. الاسفلت مضيء ولكن هنحافظ على الظل في الجزئية دي، هنظلل تاني هكذا. الظل دايما بيكون باللون الرصاصي بالازرقات وهكذا. ولما بنروح للاضواء شوية بنقلب الرصاصي ده على موف، وطبعا افتح بنزود الابيض، ولو في حرارة شديدة بنزود البرتقالي. وهنا جزء من الشجرة باينة، فيعني حطينا اللون الغامق برضو كالعادة الظل، وبعد كده بنفتح على الأطراف بلون الضوء اللي هو يعني من جنس العنصر اللي احنا
اللون فاتح وغامق بيكون من جنس العنصر اللي بنشتغل فيه. الأضواء، وأدي فروع الشجر بسرعة بفرشة رفيعة، وحطينا جسور الضوء ووزعنا بفرشة تانية. حط ضوءك بفرشة، وبفرشة تانية وزع الضوء، وكذلك الظل. حط الظل اهو بفرشة، وبفرشة تانية وزع بيها الظلال اللي انت حطيتها، علشان تكون متحكم اكتر في الدرجات اللي انت بتعملها. وما زلنا بنضيء على الأغصان المرتفعة اللي هي في وش الإضاءة المقابلة للضوء. الضوء طبعا من فوق من ناحية اليمين، فالأغصان المرتفعة كلها بنزود إضاءتها. وأعلى ضوء على الإطلاق في الأماكن المرتفعة على الإطلاق. خد بالك من اللون اللي أنا خدته ده، زودت عليه اللبني زي ما قلنا. ظل يعني برودة، يعني بنتجه للون اللبني. اللون اللي فوق أصفر فيه حرارة، إنما اللون اللي تحت فيه اللون الأخضر اللي هو عاطي اليم اللبني شوية. لو تلاحظ درجات الألوان اللي احنا بنحطها، لأن ده بعيد عن الضوء شوية، فده بيحدث تدريج لوني جميل ملفت. مش كل الدرجات زي بعضها، ولكن الدرجات اللي هي في الإضاءة والحرارة فيها الحرارة، والدرجات الفاتحة والأضواء الفاتحة اللي هي بعيدة عن الضوء والحرارة فيها البرودة. اليم اللبني الأخضر واخد اليم اللبني شوية، إنما فوق واخد اليم الأصفر، والأصفر اللي فيه حمرة خفيفة حرارة. وهنا بنزود الظل في الأماكن العميقة، بنحط أعلى ظل علشان باللمسات دي نكون يعني بدأنا ننهي المنظر اللي معانا النهاردة، وانتهت رحلتنا سريعا في هذا المنظر. يا رب نكون استفدنا مع بعض، ويا رب نكون استمتعنا مع بعض. وفي الختام بنفكركم بالإعجاب بالفيديو دعما لنا كي ينتشر الخير على أيديكم بإذن الله تبارك وتعالى، وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد ومعلومات جديدة وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.